الوطني والرقابي لمجلس النواب كممثل للشعب العراقي بجميع مكوناته، وإشارة إلى الطلب المقدم من السيد رئيس مجلس الوزراء القائد العام للقوات المسلحة التي وردت إلى المجلس بتاريخ 5/1/2020. قرر مجلس النواب الآتي: حرصا على سلامة العراق وسيادته على أراضيه وشعبه ووفقا للصلاحيات، أصدر القرار الآتي: إلزام الحكومة العراقية بحفظ سيادة العراق من خلال إلغاء طلب المساعدة المقدم منها إلى التحالف الدولي لمحاربة تنظيم داعش، وذلك لانتهاء العمليات العسكرية والحربية في العراق وتحقيق النصر والتحرير. ثانيا، على الحكومة العراقية الالتزام بإنهاء تواجد أي قوات أجنبية في الأراضي العراقية ومنعها من استخدام الأراضي والمياه والأجواء العراقية لأي سبب كان. ثالثا، تلتزم الحكومة العراقية بحصر السلاح بيد الدولة. رابعا، على الحكومة العراقية ممثلة بوزير الخارجية التوجه وبنحو عاجل إلى الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي وتقديم الشكوى ضد الولايات المتحدة الأمريكية بسبب ارتكابها انتهاكات وخروقات خطيرة لسيادة وأمن العراق. 4 أو 5، قيام الحكومة العراقية بإجراءات التحقيقات على أعلى المستويات لمعرفة ملابسات القصف الأمريكي وإعلام مجلس النواب بالنتائج خلال 7 أيام من تاريخ هذا القرار. 6، ينفذ هذا القرار من تاريخ التصويت عليه. تصويت عندنا تصويت. نعم. أطلب احتساب الحضور. سيدات السادة النواب، أطلب من المجلس التصويت. شنو المطلوب؟ سيد النائب الأول. أيضا بإمكان السيدات السادة النواب المضي بالإجراءات التشريع بما يتعلق بما طرح السيد النائب بما يتعلق بالاتفاقية. تمت الموافقة على القرار. ترفع الجلسة إلى السبت القادم.